خلص اهدي شوي وهاتي المسدس. ليش بقى؟ شو كأنه خفت؟ معقول أنت بتخاف مثلي؟ هاتي المسدس. الإنسان بحس حاله غريب كثير وقت بيمسك المسدس. فرهاد اهدي اهدي. فرهاد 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 فرهاد. خلص خلص اهدي اهدي. ما عملت شيء، أنا ما عملت شيء، أنا ما قوصت على حدا. فرهاد أنا ما عملت شيء، لا. اهدي، أنت ما عملتي أي شيء. روقي. فرهاد أنا ما عملت شيء، أنا ما عملت شيء. أنت ما عملتي شيء. خلص اهدي، روقي، اهدي اهدي اهدي. خلص نامي نامي وارتاحي. أصلي أصلي أصلي. لا تأخذني، خليتك تستنى. أنا كتير تعبت، عم تفهمني؟ بعد عني. ليكي جنيد لساته هربان. وأنا شو دخلني بجنيد كمان؟ شو دخلني؟ كيف كان ممكن يكون لجنيد علاقة بحياتي وحياة أخي وبكل شي صار فينا لو ما أنت كنت فيها بالأساس؟ أنا رجعت عناتك مرة تانية وأنت ليكك ما تركتني. شو اللي صار؟ إجا جنيد وقتل أخي وحرمني منه. الله يخليك بعد عن طريقي.